السلام عليكم سيادنا، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ودائما في احسن الاحوال. كي تنقولوا ديما، فيديو جديد، وصفه جديده. اليوم سيادنا الوصفة ديالتنا كيديروها الطواركه، السوريين، اللبنانيين، العراقيين، كل واحد تيقول لك ديالته. هي وصفه عبارة على برغل اللي هو في الاصل ديالو القمح اللي تيطيبوه في القديم، كانوا تيطيبوه وتيديروها سيادنا، تيطيبوا تيسلقوه في الماء وتينشفوه وتيهرمشوه باش يطلع لهم هذا المسمى البرغل. نتمنى ان هذه الوصفة تنال الاعجاب ديالكم. شوفوا الفيديو باش تشوفوا الطريقة والمقادير، فرجه ممتعه. ونقولوا بسم الله ونتوكلوا على الله ونبداو بالمقادير ديال البرغل ديالنا. بالنسبة للبرغل يمكن لك ديرو باللحم ولا بالدجاج ولا ب la dinde، كيما يمكن لك ديرو غير بوحدو بالخضره. انا اخترت باش ندير مع هذا الفخيط نتاع الدجاج. وبالنسبة للعبار ديال البرغل، جوج الناس غتاخذ كاس ونص، كاس ونص تيكفي جوج الناس وانت غادي تزيد الا بغيتي كمية كبيره. غادي نحتاجو سيادنا بصله مشلضه، poireau، فلفله، مطيشه، شوية ديال الربيع، مطيشه الحك، الثومه والزبده. وبالنسبة للقامه انا استعملت لقامه، انا استعملت القزبور يابس، التحميره، البزار والملحه. كما يمكن لك دير اللقامه اللي بغيتي والخضره اللي بغيتي، حيت الطيابي سيادنا راه خاطر. وهذا مكان وزيت العود. دابا سيادنا غنتوكلوا على الله ونبداو، خليكم معنا. ونقولوا بسم الله ونطرطق هذا الفخيط ديالي بحال هكا، نقطعو من هنا كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. دابا غادي نجيب هاد الطبيصل ديالي غنديرو هنا، وغادي ندير لقامه في الفخذ على هذا الشكل هذا. اللقامه اللي قلت لكم اللي هي نفس اللقامه اللي بغينا نديرو مع البرغل. كما يمكن لك دير القوام اللي بغيتي نتايا، ماشي بالضبط ترتبط بهذا القوام اللي قلت لك انايا. كل يدير داكشي اللي تيعجبو ولا اللي تيتبنن فيه الدجاج. كما شفتوا على هذا الشكل هذا، ما نديرليش الزيت، غادي نخليه بلا زيت، غير قامه وملحه ونخليه هكا. غنجيب هاد الطبيصل هذا وغادي ندير فيه البرغل ديالي، وغادي نخوي عليه الماء. كي تتشوفوا معايا ها هو الماء تيتبدل ليه اللون ديالو. غنعاود نحيد هاد الماء هذا وندير ماء نقي تيصفى الماء، ومنين يصفى ليا الماء غادي نخليه في الماء حتى نلحق عليه. ونقولوا بسم الله على بركة الله ونبداو. غنديروا الزبدة وشوية الزيت ونتسناو المقيله ديالنا تسخن مزيان. ومن بعد ما سخنات المقله ديالتي غادي نهبط بالدجاج هو الاول، غنقليوه مزيان عا باش ندوزو لداكشي الاخر. ودابا نقلب الدجاج كما كتشوفوا دابا ها هو خدا اللون. اصلا الدجاج هكا غير تيطيب، ما تيتسنى، ما تياخذش الوقت بزاف. كما كتشوفوا الدجاج ديالنا هو تقلى، ها هو خدا لوين زوين. دابا اش غادي ندير ليه؟ غادي نحيدو وغادي يكمل طيابو في الفران. هذا غادي نكمل ليه طيابو انا في الفران. دابا سيادنا اش غادي نديرو؟ غنقولوا بسم الله ونهبطوا بالبصله ونحركوا واحد شوية. ومن بعد ما حركنا البصله غادي نزيدو عليها الثومه ونحركوها حتى هي مزيان. وغادي ننزلو بالفلفله نتاعتنا ونحركوها حتى هي واحد شوية. غادي نمشيو مع الخضرة ديالتنا بشوي بشوي، وحده بشوي، وحده وحده، وحده مورا وحده، وحده مورا وحده. ودابا لقيت ال poireau ونحركو حتى هو. وما خصناش نساو عليها، نحركوها مزيان. الخضرة ديالتنا ما بغيناهاش تهبى بزاف، بلا تبقى شوية شاده. والخضره ديالتنا ما خصناش نحبسو عليها التحراك، نبقاو غاديين معاها بحال هكا على هذا الشكل هذا. تطلق هذيك المويه ديالتها ودوك النكهات تيتخلطوا في بعضياتهم. دابا نوبت مطيشه ونحركو. دابا غنديرو مطيشه الحك، جات تقريبا معلقه كبيرة، وغادي ننزلو بالقامه نتاعتنا بالقوام تاعنا ونحركو العناصر مزيان. غنزيد واحد شوية الربيع، كما كتشوف هاد البرغل ديالي شرب الماء تقريبا وباقي فيه واحد شوية الماء. هنا غادي نهبط به بالماء اللي باقي فيه واحد شوية. ودابا غنحركو البرغل نتاعنا ونخلطوه مع الخضرة ديالتنا مزيان بهذا الشكل هذا. دابا اش بينا نديرو؟ غنهبطو عليه بشوية الماء سخون، قياس الماء حتى نشوف واش غادي يخصو ولا لا. نسرحوه بحال هكا في الجميلة نتاعتنا ولا الكاسرونه ولا القلا. غنزيد واحد شوية ودابا هذا هو القياس. غنسد عليه ونخليه على عافية تكون مهيله شمعة، ونقولوا بسم الله. كما كتشوفوا ها هو البرغل ديالنا وجد، ما تياخذش الوقت بزاف. نتسناو دابا الدجاج اللي في الفران يطيب وحنا معكم. نزيدو واحد شوية الربيع ونطفي عليه دابا ونتسناو الدجاج ديالنا. ودابا الدجاج ديالنا بعد ما وجد نديروه هنايا. وغنديرو هاد اللعيبة حتى هي معاه، وهاني جاي عندكم. واحسن مرحلة عندي انا هي هادي، ندير هاد الفخره هكا، ندير عليها شوية زيت الرومية وسد، كتعطيك داك الريحة نتاع الشوا نتاع، خصكم تجربوها باش تفهموه. ودابا سيادنا ها هو وجد، ما بقى لنا نديروه في صحن التقديم. ودابا سيادنا غنبداو نديروه في صحن التقديم، نديرو على هذا الشكل هذا. غنعمر هاد الزليفه هادي، دابا اش بغينا نديرو؟ غنضغطو عليه واحد شوية بحال هكا، نوركو بحال هكا، وهو واجد. غادي ناخد الطبسه اللي بنقدم فيه ونحطها بحال هكا، وندير لها واحد التحريكه ونقولوا بسم الله. ها هي. ودابا ناخد الدجاج ديالي ونحطو على هذا الشكل هذا. كما كتشوفوا ناخذ واحد شوية ديال الربيع نديرو عليها بحال هكا من الفوق. ونقيو هنايا. وكما كتشوفوا الاخوان، هذا هو الطبق ديالنا، تيجي على هذا الشكل هذا. وصفه سهلة وبسيطة وبنينه. وما بقى لي غير نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو، نشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده. تهلاو في راسكم، السلام عليكم.